فما برشا نساء ما عادش يحبوا يعرسوا، تقول لك انا مش نعرس مش نربح الراجل مش يزيدني. malheureusement عندنا برشا رجال ما همش مسؤولين، pratiquement 80% من ال charge عليها هي. تقول لك علاش مش عارس انا؟ سامحوني في الكلمه، صغير ما يوحلش وما تحل بيه. تقول لك نفضل نسافر والا نخرج والا نقعد كيما انا وما نحطش عبء على كتافي. ولاو عبء عليهم، عبء. تلقاه بطال وهي تصرف عليه، اخته تخدم في معمل، يعرضها في الثنية ينحي لها، وهذه موجوده، ينحي لها شهريتها. المراة علاش تلوج؟ المراة ما تلوجش على الحب، المراة تلوج اول حاجة على الامان. فما امان c'est bon، مثلا مش امان قلت زيد، surtout كي تكون تخدم. انا مش ندخل رجل لحياتي اللي هو مش يزيد يقص لي جوانحي، لا. تفضل تصوحب عبد تعيش معاه ولا تعرس. Oui، تقول لك بقى l'engagement، يبدا قاعد في الدار وهي تخدم عليه، يفكرها شهريتها، يضربها، تمشي للمركز بعد تتنازل. واللي هو normalement اول مرة يمد عليك راجل يده تمشي طلق. ال famille حاجة مهمة مقدسه، وكل الامان هذاك اي امراة تطمح كونها تعيش. يعني كل شيء رئيس الدولة ديما ال côté هذاك فينا نحن نساء. le foyer نخرجوا من الدار نعملوا قهوه، نحكي انت شو مقلقك ولا شو مقلق، انت شو نجموا نعاونوا بعضنا كيفاش. حسب رايك الرقم 3 ملايين و671 ألف امرأة تونسية تجاوزت 30 سنة ماهيش معرسة، هذا رقم صحيح وإلا غلط؟ فما احصائيات والا رقم هكاك وكهو؟ هو رقم تنشر مؤخرا واثار برشا جدل في تونس. اذا كان فما احصائيات نجم نحكي معاك. انت قولي حسب رايك نجم يكون صحيح ولا لا؟ لا، pas 100% صحيح. الرقم طالع مش للدرجة هذيك، احنا 10 ملايين ولا 12 مليون ما نتصورش، pas à ce point معاك. اذا كان فما des statistiques معناتها نجم نقول لك، انا نحكي ديما بالاعداد، بس sinon تقريب مش برشا. تقريب مش برشا، يعني ثم نساء عازفات على الزواج. oui، اي، فما برشا نساء ما عادش يحبوا يعرسوا، تقول لك انا مش نعرس مش نربح، question تاع ربح الخساره، والله غالب عنا هذيك. راهو انا مش نربح، انا en tant que femme نخدم، عندي en fait نسكن في دارنا ولا كاريه وحدي، الراجل مش يزيدني. surtout يعرفوا اللي هما malheureusement عندنا برشا رجال ما همش مسؤولين. المراة تهز هي الحمل، تعرس تلقى روحها في وضعية اللي هي يلزمها توكل صغارها، تهز صغارها للمكتب وتجيبهم ترجعهم. Pratiquement 80% من ال charge عليها هي. تقول لك علاش مش عارس انا؟ باش نجيب صغير، معناتها سامحوني في الكلمه، صغير ما يوحلش وما تحل بيه. donc تقول لك ما عادش عيني مش نعرس، تقول لك نفضل نسافر والا نخرج والا نقعد كيما انا وما نحطش عبء على كتافي. خاطر بالنسبة للمراة، نعتذر للرجال، يا رجال ما تغشش علي، ولاو عبء عليهم، عبء. تلقاه بطال وهي تصرف عليه، اخته تخدم في معمل، يعرضها في الثنية ينحي لها، وهذه موجوده، ينحي لها شهريتها. قلت انا راجل شفته في دارنا كيفاش يتعامل كل بو كل ام كل خو، ومن بعد نلقى روحي انا معناتها قاعدة نخلص في فاتورة كبيره، علاش؟ donc فما جانب هذاك، ما فماش امان، فماش راحة نفسية. المراة علاش تلوج؟ المراة ما تلوجش على الحب، المراة تلوج اول حاجة على الامان. فما امان c'est bon، مثلا مش امان قلت زيد، surtout كي تكون تخدم وتكون indépendante. donc نتصور هذوما شوية اسباب اللي يخليهم يسيسوا على العرس. امان مادي ولا امان نفسي؟ زوز زوز زوز. هي قبل المرأة تبدا في دارها وتجيها القضية نتاعها ويجيها اسمها حق الملح في رمضان والدلال والدنيا. الرجال كانت قبل، مش كلهم، ما تمشيش تغشوا عليا، الرجال يقدروا المرأة تبدا في الدار قاعدة لهي بصغيراتها تقري فيهم وكل شيء، من بعد تلقى روحها فجأة في وسط المجتمع خارجة تخدم، تقوم 5:30 نتاع الصباح تروح 7. الشهرية تنجم تكون باهية كما تنجم تكون لا. انا مش ندخل رجل لحياتي اللي هو مش يزيد يقص لي جوانحي، لا. تلقى روحها فهمتها الحكايه، تقول لك ناكل نشرب نصرف على روحي، وعلاش انا ندخل انسان لحياتي مش يجبدني لتالي؟ donc هنا surtout توا ال période هذايا النساء ما عادش تعرس، وسامحوني في الكلمه، ما نعرفش نقولها ولا، تفضل تصوحب عبد تعيش معاه ولا تعرس. Oui، تقول لك بقى l'engagement. نحكي راني من l'expérience اللي عايشتها انا ونخدم فيها ونقابل في عباد، تقول لك نعمل un copain خير ما تصيدي من بعد مع حاكم وحالة حليله وغيره، وانا عايشه بشهريتي وجوي باهي. معناها. امرأة ترفض الزواج وتقبل بعلاقة خارج إطار الزواج فقط لأنه باش أنقص زوج نتاع التزام وقضايا وطلاق وغيره هكا؟ ما نعموش، ما نعممش، بعض. ما نعممش بعض. راني ديما نقول راني ما نعممش، التعميم غلط. فما نوعية من نساء هذي تقول لك يا خويا أنا مش ناخذ راجل يعرس بيا ويمرج لي حياتي، ما حاجتيش، اعطيني عندي فلوسي، عندي شهريتي وعندي دينتي، c'est bon معاك، et je vis la vie معاك، فهمت؟ وكيف كيف راهو الرجال زاد يقول c'est bon ما عادش باش نساء، خليني عايش مرتاح، مش نجيب صغير ولا اثنين ولا ثلاثة نوحل فيهم، bon ما عادش في صغير واثنين وثلاثة، لازم صغير واثنين max. تقول لك لا توحل فيه، تقول لك أنا مش نوحل فيها، أنا مش نوحل فيها. مدام امنه، حسب تجربتك وحسب حديثك مع النساء هذوما ولا الرجال هذوما اللي خمموا بالطريقة هذه، تغنيهم تجربة المساكنة والعلاقات خارج إطار الزواج عن فكرة الاستقرار، عن فكرة الزواج، عن فكرة السكينة اللي وفرها الزواج؟ ما انت ركزت عليها، أما قلت لك راهم قلة. تقول لك أنا، أي موجودين، تقول لك أنا مش نونجاجي في عرس، راني مش نتحمل المسؤولية من بعد، أنا معناتها مش نتحمل، أنا ما نحبش نقول خسائر، إن شاء الله ما تكونش فما خسائر، mais malheureusement موجودة. يبدا قاعد في الدار وهي تخدم عليه، يفكرها شهريتها، يضربها، تمشي للمركز بعد تتنازل، واللي هو normalement أول مرة يمد عليك راجل يده تمشي طلق، ما عندك ما تعمل بيه. سؤالي في ال côté النفسية يعني. أنا أحكي لك. الجانب النفسي. تغنيك التجربة هذه عن الشعور بالاستقرار والرغبة في الاستقرار والسكينة وإلا لا اللي لا. توفرهم الزواج؟ لا، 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 لا. ديما ال famille حاجة مهمة مقدسة، وكل الأمان هذاك أي امرأة تطمح كونها تعيش، يعني مركز معايا الراجل، أي مش مشكل. Donc voilà، donc الأمان هذاك ديما عندنا في راسنا، أمانك في دارك أنت وبوك وأمك وعائلتك، هاك دويرة صغيرة تسكر عليك، اللي ما ترقدش في الشارع وما تهملش وما تعملش حكاية خايبين. Donc لا، ما تغنيها، ما تصورش. ديما تبقى في حاجة. ديما تبقى هذيك حاجة محلاها على الآخر، ما نجموش نستغناو عليها. الأمان قبل الحب. الأمان قبل الحب. النجاح المهني بعيدا عن العلاقات خارج الإطار، النجاح المهني أنت قلت لي المرأة تو تخدم surtout، النجاح المهني والفلوس وغيره اللي يكون عند المرأة يغنيها عن تجربة الزواج؟ لا. نفسيا؟ لا. لا. شفتك stabilité psychique وعندها عائلة وعندها علاش تروح للدار وصغيرات وعندها راجل تبارتاجي معاه حكايات، ما يتعاركوا ما يتعاركوش. Donc لا، لا، ما مش تكونش رئيس الدولة، ديما ال côté هذاك فينا نحن نساء. Le foyer، le foyer معناتها le foyer c'est حاجة بالحق، معناتها نهربوا ويهربوا، mais في الاخر ديما ماذا بينا نلقاو ال contexte اللي تربينا عليه، الام والبو، وكل الرحمة بيناتنا، وكل الحن، وكل نقسموا مع بعضنا كالتعب والمرض. فماش مرأة ما تحبش دار، فماش مرأة ما تحبش صغيرات، لا فماش. حسب رأيك شنو الأسس لزواج ناجح؟ أول حاجة الثقة، التفاهم. أنا راه المسيو نتاعي عنده مثلا ال montant هذاك فلوس، ما نجيش نلزلو، ما نلزلوش، نحاول نتفاهم اللي معايا، نفرح روحي قبل ما نفرح العباد. L'objectif نتاعي كوني le couple نتاعي ينجح، نفرحو وما نفرحش العباد. Après tout العباد غاية ما دخلتوش معناتها باش نرضيهم، فهمت؟ وحاجه اخرى كيما قلت لك la communication assertive، نحكيو صارت مشكلة نحكيو فيها، نخرجوا من الدار، مش في الدار نعملوها، نخرجوا من الدار نعملوا قهوة نحكي، انت شنو مقلقك وانا شنو مقلقك، انت شنو نجموا نعاونوا بعضنا كيفاش. تولي فما كالثقه وفما كالحن، الحن محلاه، وكيفاش نعاونوا العائلة نتاعنا، surtout كي ولا فما صغيرات شنو نجموا نعملوا. فما برشا عائلات ناجحين، فما malheureusement عائلات malheureusement.